لا سي شكيب، هذا مش يطلع منه. شنو؟ ثم مو لاباس؟ شدت شكيب خطيبه بالكمشه مع امراة اخرى. Ah bon؟ صار الحكاية طلعت صحيحه؟ انا نقول لك شدته بالكمشه ودي باقي تسخن بالحكايه، صحيحه ولا مش صحيحه؟ قداش علينا توا. ترس اقعد، ترس ترس اقعد، وانت تورور تقولش عليك حارسه. الله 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 الله، انا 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 دلندا دلندا دلندا، عايشك، راني ما نحبش نشوفك هكا بالكل. راهو قل لي دلندا، علاش ما تروحش لداركم ترتاح شوية؟ سامحني دكتور، حاجة أقوى مني. ماذا بيا نقعد هوني خير، تو بالخدمة ننسى. très bien، très très bien. شكون كان يصدق اللي الوليد شكيب، زعما زعما العاقل والدافي، يخرج منه هذا كله؟ ريت ما دكتور. سي شكيب نتاعك هذايا ما يعرفش قيمتك. ربي ان شاء الله يطيح بيك رجل رزين مخه فوقه. يزي عاد تدو من التنهيد ونحي الحكاية ذي من مخك ورجع لنا هكا زي كيما قبل. مش ساهل يا اسبوعي، راني كليت كف اللي هو يوجع. ما خير ولا تفيق بيه بعد العرس اللي هو ماخو مرة اخرى. هكاكا عاد راهو تباسة. هذا ما يكون كان هو عاود طلب مرة اخرى. شكون، شكيب؟ ايه ماني شكون، هكا مكبوب بالسعد. سكتش انت توا يا سي شوها افهم اش مدخلك. جاوبوا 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 وفهموا une fois pour toutes اللي هو عمل العملة كي البصل. الو، oui، ماني قلت لك بكري كل شيء وفى بيناتنا. نعم، ما نفهم شيء، تبعتك وريتك بعينيا زوز. نعم، نادم برشا. كيفاش؟ رجع لك شاهد العقل؟ شنو؟ نعطيك فرصة أخرى؟ هكيك أسيدي تحلم برشا ومن فضلك ما عادش تقلقني في خدمتي ونستك بالمدام الثانية. برافو عليك.